الكل انا عبد في l'entourage نتاعنا ديما يحكي ما يسكتش. والله نخمم نمشي نعمل قضيتي تو باش من بعد نجم نروح نرتاح نحط نقرا Le Petit Prince. عرفتوا Le Petit Prince؟ اقوى كتاب باش تقراه في حياتك بتاع Antoine de Saint-Exupéry، كتبه en 1943. الكتاب يحكي على قلت لي عندك قضياتي برا عملهم، يجيبش يحكي لك حاجة يعمل دوره كامله. سلومة، منين شريتو مريوضك؟ والله شريته من الفريبه، ما الحقيقة خفت شوية خاطر العباد مش لابسين ماسك وكورونا واحنا كنا بحذا بعضنا، même si bon هما قالوا لي ال vaccin باش يا ولدي ما سالتكش على احوال كوفيد، قلت لك منين شريتو مريولك وكهو. اي تابع الحكاية على خاطر فما عباد يقولوا اللي les effets secondaires ينجموا يضروا اكثر من لا لا، ما نجمش. يعاود الحكاية 900 مره. بعد ما كملت قرايتي صارت مشكلة مع chef de département، خاطر هي ياسر معقدة فيك. انا بعد ما كملت قرايتي صارت مشكلة مع chef de département، خاطر ياسر معقدة شو راه وصلت بها بعد ما انا كملت قرايتي. استنى، وين وصلت انا؟ ما فهمتش. والله لا نعرف، دخلتني بعضي. اما اقوى فازك يبدا معاكم عبد اخر ما يعرفوش اللي هو ياسر يحكي. سلومة، محلاه وجهك، شعمت له؟ Alors شعمت له؟ فما une marque de produits bio et naturels اسمها Herbeos. في ال site تختار شنو type de peau نتاعك، في بالك اللي هي certifiée bio حتى في امريكا، معناها ماهمش يفدلكوا. الكل انا عبد في l'entourage نتاعنا ماشي في مخه اللي العباد تحسد فيه من الصباح لليل، معناها بكل صح طرقه يقول لك اللي العباد ياخذ فيه بعيد. C'est pas possible، العباد قد يحسدوا، هاي كعبة ال eye of the tiger. سامحني تبر ما نحبش نوجعك، اما عشان باش يحسدوك عزيزتي. شوف الزين والعين ما شاء الله، ما عادش تجيوني. تفدلك معاه وتندم. محلاه شعرك تبرور، والله قد نحسدك عليه. بسم الله، 5 في عينيك ولا 10 فوق الشجرة. يا لالا تهمين فرصة فاتلك، سامحني باش نضربك بعين انا يا راسي راسك. كي يعمل story يبدا يخمس على روحه So wrap me in plastic and make me shine. ويستعمل l'emoji الازرق في كل بلاصه. اما اقوى فازة تلقاه يخاف من العين وهو هكا. هاك سلسل اللفعة طلعت لباري، مشيت تقرا ولا شنو؟ On sait tout ce qu'elle va faire là-bas. يفتق مريولك، يفتق يفتق متفتق ان شاء الله على قريب. تلبس وتقطع عزيزتي. فطورك طرف خبز وجبن، صحة ليك والله. شيلات بربع شقة الجماهير. الاب التونسي صعيب ياسر باش نلخصو في فيديو نتاع دقيقه، اما تنحاول. ديما يعارك على الماء والضوء، عليه الضوء كل محلول، ما نخدمش في STEG، سكر السباله، ما نخدمش في السوناد. يكبسك بجملة واحده. يجي تبريش يجي باش نحكي معاك، اقرب اقرب. يا ربي باش يقتلني، زعما فاق بين بكيف شاف ال bulletin عرفني هزيت له كرهبته البارحه. قل لي يا اخي دبابز الماكل ما نحطهمش انا في الفريجيدير، حد ما يحطهم يبردوا برا. توا حط دبوزه ما تبرد برا. يعاركك على حاجة هو بيدو يعمل فيها. ترى نشد واحد فيكم نهار يتكيف لا بنهد له فمو، سمعتوني؟ يلقى اي سبب باش يلومك على اي حاجه. حيط كتفي يوجع. قلتلكش الكل من الانترنت، وانت من الصباح الليل شاده تليفونك، هاو انستغرام هاو فيسبوك، باش يبعدوك على قرايتك. وين ماشي هكا؟ اما اقوى فازة هي هذه. هاني خارجه. وين على خير؟ باش نعمل قهوه. مع شكون؟ باش نخرج مع اصحابي. اي كيفاش؟ كيفاش؟ بالكرهبه. وقتاش؟ توا واه. علاش؟ شنو علاش؟ بقى نجم نخرج. برا اسال امك. Impossible كي نطلع انا برك عندي عباد في l'entourage نتاعي ما يعرفوش يحكيو الجملة في التليفون، اولهم المغط اللي يبدا يمجدق مش يحكي. سلومه، وينك؟ والله هاني في الدار. شبيك الكلك تتوحوح هكا؟ ينفض ريشك ويزم البلاد نتاعك. انت مازلت تسلم عليه وهو déjà علق عليك. انا تعدي لك صيف ساعة اخرى. OK، à toute. OK، à toute. الو، فما اكلي ديما ما عندوش réseau. تبرور شو عامله؟ والله اما انا تبر ما يسمع فيك جملة راه. ما مشيت بدل بدل من بلاصة تسمع فيا. تراش ان شاء الله باش يقل فمي. اما قطع صعباتهم اللي يبداو يحكيو معاك في التليفون ويبداو يحكيو مع عبد اخر بحذاهم فرد وقت. سلومه، سخنها لي. واه يا ودي مش نحكي معاك، نحكي مع سليف سخن لي كعبه كريب نتاعي. قال لي ça va. يدك يا ولدي، قلت لك مانيش معاك نحكي مع السلاف. قالت لي كيفاش تقلب كعبة الكريب؟ قلت لها بيدك. بلا دقيقة سيدي. احكي لي ça va avec ton amoureux؟ الو الو. بلع انت. قل لي سلومتي. يا فتاح يا رزاق. شبيك تجنجن على قبك؟ اسمعني، فما غنية من قبيلة dans ma tête نحب نتذكرها ما نسيت اسمها. تتذكرش على الاقل شكون يغني فيها؟ لا تذكر شوية اللحن، اتو نغنيها لك باس تتذكر اسمها. ياو. الجملة ما عرفتيش. لا ركز. ياو. يا تتذكرش au moins refrain، الجملة كلمة ما يسالش حتى كلمة تقضي. وانا كي جيت نتذكرها من كل جي نسأل واحد متخلف كيفك ما نتذكر كان ياو. انا واحد من الناس ما نعرف حتى غنية فيها ياو. معقد عمل لي فيها تص حكمة في الفن وانت تحل السرة تلقى خيط. C'est bon ذكرتها. كي بكي بلاش كالعادة. اطربني. I will always love you بتاع ويتني هيوستن. I will always love you فيها ياو. اي. And I will always love you. ريت؟ Inculte va. Oh my God 11 11، زعما شكون يخمم فيا؟ شكون؟ شكون؟ صاحب امي. حكاية فارغة راه فصل الوقت هذه. لا لا لا، برشا عباد حكاو عليها وانا ديما نتيح على 13 13 14 14. Tout le monde pense à moi حمد زولا. Une heure plus tard. 12 12, quelqu'un pense à moi. تيريتك من قبيلة مركزه مع تليفونك تبر. لا مش صحيح يا اخي، شبيك عدو السعاده؟ سامحني. الكلنا عنا عبد في l'entourage نتاعنا ياسر يحكي بال anglais ياسر. Oh my god, are you serious? Don't come to me anymore. انت تو عملت traduction تاع ما عادش تجيني. Shut up منارك. خاصة كي خلت العربي وال anglais. I was like نعم، شقلت لي؟ You don't know who I am? يا سعاد، وشنو جاوبتك هي بربي؟ She couldn't، أنا ياسر stronger than her، so ما تنجمش تعملي anything. حتى الفرنسي ما عندك ما تقول فيه، يحب بالسيف يحكي بيه. J'ai envie de boire un truc fruité, genre un cocktail fraise framboise citron. بالله علاش تحكي بالغاية تبر؟ خاطر ما عندهمش الراء، logique. ويقعد يقعد ويعطيها لك كعبة الغلطة. Elle passe son examen aujourd'hui. Je lui ai souhaité bonne chance على خاطر y a pas plus pire que les stress. بين bonne chance و plus pire و stress، على شنو نعمل لك عركة؟ يتقوى على بدنه اما في الرسمي يخرج كالعزري. قالوا يا بابا وقتاش نوليو شرفة؟ قالوا حتى يموتوا كبار الحومة. انت باش تصلح لي ال franglish نتاعي رخيصة ندادك. هاي تبر اللي نعرفها. كلنا نعرفوا طفله تحب تولي blogueuse part 2. الفيديو هذه باش نحكيو على اربع حاجات ديما تقولهم. اول واحده: كان تستعملوا le make-up اللي استعملته انا، vous aurez un teint glowy. شنو معناها teint glowy؟ معناها un teint يلمع. انا هيك ما تلقاش الكلمة تولي تدس في teint glowy وديما يمشي. ان شاء الله ماكش متقلق عاد. نتعداو للثانيه. اما نشوفوا le manteau قداش ما بانو، c'est une veste en jean avec doublure en fourrure de mouton, les boutons sont personnalisés ميزيج. انت ذقتوا الكابوت باش تعرفوا بنين. تنجم تعاوني بسكاتك يا سخطة. نتعداو للثالثه، كيما تلقى ما تقول تشد في الكلمة هذه. امان الروبه اللي باش نوريها لكم من بعد تفتق تفتق تفتق، بالحق تفتق ياسر تفتق. تبرور ما تحبش تستعمل كلمات اخرين؟ مش ديما كلمة تفتق. اسكت لنفتقك من بعضك. اما اقوى واحدة هي هذه. شوفوا ماريولي جديد، اما نركزوا لي مع les détails. شبيهم les détails؟ اغزر لهم. ماني قاعد نركن في التفش تبر. شوف les détails نتاع le tissu، #details.